اهلا بكم حبايب قلبي كل متابعيني، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. طبعا ده اخره اللي يعمل نفسه شملول وقال ايه نعلى على بعض، وده اخره البروستد. عايزه اقول لكم المطبخ اتقلب عليه وطي حرفيا بعد ما عملت البروستد وخلصت التورته ورحنا لعيد الميلاد ورجعنا. يلا يا ام احمد اشتغلي يا ام احمد. المطبخ كان حرفيا يضرب يقلب. فاطمه تغسل مواعين قالت له والله ما انا عامله حاجه. هي اصلا ما بتخشش المطبخ يعني لو عايزه تشرب ما بتقومش تشرب بتخلي حد يجيب لها تشرب. فهي ما بتخشش المطبخ اصلا. فبالنسبه لي انا اصلا بدخلها حتى في حاجات خفيفه، ده بالنسبه لها يعني معجزه. قلت يا بنتي يا ام احمد مين اللي هيعمل غيرك؟ ما انت لو ما عملتيش ما حدش هيعمل، وده المكان اللي انت قاعده فيه لازم تخليه بيبرق كده وزي الفل، ولازم تخليه كده ايه اماره. طبعا بقى البروستد مع الخلطه مع البوتاجاز مع الزيت مع التحمير بلقط في كل حاجه في البيت، فتحسوا الدنيا كلها ايه بقت مزيته. فقلت اولا انا بحب زي ما انتم عارفين ابدا من بره لجوه، فقلت امسح الرخام، الم الدنيا، اكنس الارض، وبعد كده احط المواعين كلها في الحوض ونغسل مره واحده. وده النظام اللي انا بحب امشي عليه. طبعا العجان كنت حطاه على جنب لان كنت ايه محتاجه ان انا امسح الرخامه كويس، والعجان برضو كنت مشغلاه النهارده لانه كنت خابزه عيش. يعني كان يوم طويل اصلا. كنت عامله بروستد وعامله تورت وعامله كبات وعامله كمان عيش، فكان يوم كله شغل. بصراحه تعبت قوي قوي اليوم ده، يعني حسيت ان انا هلكانه. تقريبا فضلت واقفه في المطبخ يمكن للساعه 3 بالليل، يعني عم خلصت تشطيب المطبخ ورحنا وجينا. كان اليوم طويل بس الحمد لله عدت على خير، واحنا قدها وقدود هنكفن بقى العجان. التلبيسه اللي هي مفيش ابيض، مفيش احمر، مفيش مش اسود. يا كفين كفين. هنمسح بقى الرخام وكل المواعين اللي كانت في المطبقيه دي. قلت هشتلها الاول استفها عشان خاطر نغسل المواعين لان كميه مواعين كبيره جدا جدا. ودي النشابه طبعا حرمت اغسلها لان اول مره اشتغلت بيها وغسلتها عبت ميه من قلبها وقعدت تشخشخ وتخضخض، وبدات انزل في الميه اللي فيها وميلها اليمين وميلها شمال، وقعدت تقريبا يومين على ما طلعت ايه الميه اللي فيها. فما عدتش غسلتها. بعد كده ببل فوطه وببدا ان انا اعملها على طول. طبعا دي الفوطه اللي انا كنت عامله بها العيش، يعني مغطيه بها العيش. فهي والله هي عايزه تتغسل يعني المفروض لان فيها رده وبتاع، بس انا لسه هخبز عيش بكره كمان لان ده عيش بدقيق اسمر بعمله عشان خاطر ام فاطمه وجدتها مرضى سكر، ربنا يعافيهم يا رب ويشفيهم اللهم امين. فبيحبوا العيش ده وفاطمه كانت جايبه لي 10 كيلو دقيق على انه دقيق ابيض ان احنا نشتغل بيه بقى، مثلا نعمل بسكوتات، نعمل كيكات، نعمل سبونج، نعمل مش عارفه ايه، لانها كله دقيق بر يعني دقيق رده دقيق اسمر. فقالت لي هنعمل ايه بدي يا ام احمد وهي تمام وبتاع. قلت لها والله نخبز عيش وبتاع، بس انا عامه يعني ما بحبش العيش الدقيق الاسمر الكامل ده. ممكن احب عيش خليط ما بين الاسمر والابيض، انما الاسمر اللي قوي ده يعني اشتري الدقيق الاسمر ده. بقول لها لمين؟ قالت لي عشان خاطر بتقولي امي ما بتاكلش الا ده. فقلت لها خلاص طب ما احنا عندنا دقيق، طب ما اعمله لها، يعني نخبز منه واعمله لهم واحطه في الفريزر. فما بلاقي نفسي فاضيه كده اعمل كيلو بكيلو يعني كده لحد ايه ما نخلص كميه الدقيق، لان حرام 10 كيلو كتير قوي، حرام ان هم يقعدوا يبوظوا ويترموا كده. قلت بقى اما الم طبعا لميت الرخامه الناحيه اللي هناك، وبرضو لميت الرخامه من الناحيه التانية، شلت الفوط ركنتها على جنب لان بكره لسه اعمل فيها. اما ابقى اعمل عليها مره كمان ولا حاجه ابقى اغسلها، يعني كل يومين ولا حاجه ابقى اغسلها. وهنلم بقى البوتاجاز متزيت وايه ما اقولكوش والله. احنا سيبنا الصواني زي ما هي، الصينيه اللي جوزي اكل عليها، الصينيه اللي احنا اكلنا عليها، كل حاجه. ويلا يلا صربعه صربعه صربعه. فاطمه لما بكون وراها مشوار ولا وراها حاجه بتبقى ملتزمه بمواعيدها جدا. عايزه اقول لكم اكتر حد ملتزم بمواعيده شفته في حياتي. يعني قالت لي انا هاجي 5، يعني 5 ما فيش 5 ودقيقة، فاهمين؟ 6 هنطلع 6 تبقي جاهزة. يعني ما فيش حاجة اسمها الآن جاية 6 وربع، لا 6 الآن قدامي. يعني أول مرة قالت لي انا هاجي 6 يا ام احمد، جت 6 وانا كنت لسه ملبيه. انت لسه هتلبسي مش عارفه ايه. تاني مره كده يعني بالظبط بتلاقيها في نفس الميعاد، يعني ما شاء الله يعني ربنا يبارك لها ويحفظها. ملتزمه بمواعيدها قوي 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 وبتحافظ على المواعيد وبتحب النظام، ان هي تبقى على قد يعني على قد كلمتها 6 6. قلت بقى اما امسح الطقم بتاع البهارات لان طبعا ببقى بطبخ وايدي بتمسكه، ممكن يبقى ايدي مبلوله ايدي فيها حاجه. فبحب ان انا امسحه كده، امسح ازازه الخل ازازه الزيت ازازه الملح، الحاجات دي كلها بفوطه مبلوله. احب امسحهم كل يوم بالليل علشان نحافظ على زي ما قلت لكم على المكان اللي احنا قاعدين فيه يفضل دايما نظيف ومنظم الشويه اللي احنا قاعدينهم. وربنا يسهل علينا يا رب ونرجع بلدنا كده سالمين غانمين اللهم امين، ونرجع لاولادنا لان عايزه اقول لكم العيال وحشوني والله. و
بدأت إن قلبي يوجعني، يعني والله قلبي واجعني من أول يوم، عشان ما حدش يقول أنتِ مش عارفة إيه، لإن هي في أول ما سافرت ولادِك وأنتِ كنتِ خدتِ العيال معاكِ ومش عارفة إيه. أكيد لو كان ينفع إن آخدهم معايا والله ما كنت أتأخر، بس عشان آخدهم معايا كان هيبقى تكلفة عليّا كبيرة أوي. أنتم عارفين يعني إيه نعمل زيارات ل3 ولاد، الزيارة معدية 450 ريال، زائد حجز طيران، زائد تخليص ورق في مصر، تخليص الورق في مصر معدي ال 30.000 جنيه. فالموضوع كبير، يعني ما تفكروش إن هوب أنا سافرت كده، أنا بقى لي 4 سنين باحوّش للسفرية دي. فالموضوع كان هيبقى كبير عليّا أوي، أوي، ما كنتش هاقدر عليه. هتقولي طب ما كنتِ اصبري شوية يا أم أحمد مش عارفة إيه، ما أنا صابرة بقى لي سنة و2 فاهمة. خلاص بقى، وهي خلاص ربنا أذن وآن الأوان وسافرنا وخلاص. يمكن قدّام ربنا يسهّل علينا ونبقى ناخد العيال مرّة تانية نمشي، يمكن، بس أكيد مش هيبقى دلوقتي خالص. ما حدش عارف بُكرة مخبي إيه، يمكن ربنا يفتحها عليّا وما فيش كام شهر وأروح تاني، أنزل مصر وأرجع تاني. يعني ما أقدرش أقول لكم هيحصل إيه بالضبط، لإن كل ده بيبقى حسب تساهيل ربنا، ما حدش عارف الخير فين وما فيش حاجة بعيدة عن ربنا. أنا اتعودت دايمًا إن ما فيش أي حاجة بعيدة عن ربنا، ما أقولش أبدًا الحاجة هتبقى مستحيلة، لإن ما فيش مستحيل، ما فيش حاجة اسمها مستحيلة. طول لو ربنا أذن، يعني قال للشيء كن فيكون، ربنا بيأذن على طول. فاطمة كانت جايبة البتاع بتاعها مفكرة إن هو غسيل صحون كده مكتوب عليه ملمع أواني، بس عايزة أقول لكم لمّا جيت أحطه على الحوض كده دايركت لقيته بيعلم في الحوض. بس طبعًا قعدت تقول لي: "هو مكتوب عليه ملمع أواني وستانلس." مع إن الحوض ستيل، بس أمّا جيت أحطه على الحوض واغسله يعني هو زي ما هو كده من غير ما أخففه لقيته بيعلم في الحوض. فقُلت لها: "يا فاطمة البتاع ده مركز أوي، محتاج إن هو يتخفف بمَيّة." هو بصراحة بيلمع المواعين وبيخليها حلوة وكمان ريحته حلوة، بس مركز أوي. فحطيت شوية منه على شوية من سائل المواعين، على شوية من الخل، على مَيّة مغلية، لإن المواعين عايزة أقول لكم كلها مزيتة، زفرة بقى وبروستد وتزييت ومش عارفة إيه. فمحتاجة كده إيه غسلة بمَيّة دافية. بدأت كده الأول أنضّف المواعين من اللي فيها، لإن كان في الخليط بتاع الدقيق اللي أنا عاملة بيه البروستد، خليط دقيق أبيض وخليط دقيق من التاني. طبعًا الدقيق أمّا اتحط عليه مَيّة كتّل في المواعين، فقُلت أمّا أشطف المواعين الأول كده شطفة حلوة من الحاجات اللي فيها، لإن طبعًا إحنا رميت كل حاجة في الحوض والله زي ما هي. حتى حاجات كان فيها بواقي بصل مش عارفة إيه، اللي هي فاطمة كانت عاملة السلطة، لأ بواقي رز. فقُلت أمّا ألِم كل حاجة الأول وأشطفها واحط فيه الكيس اللي جنبي، طبعًا معلقة كيس جنبي كده على علّية عشان إيدي تبقى طايلاه احط فيه على طول. وكل ما فاطمة تخش، يعني أنا حاطة في الباسكت كيس كبير، بس مش كل أمّا أعوز حاجة أقعد أفتح الدرج وأشد الباسكت وأحط وأفتح. فحاطة كيس صغير كده جنبي اللي هو تحت إيديّا للحاجات اللي هي السريعة زي دي. أنتِ كل ما تخشي أنا باكره الحركة دي. ما تعلقيش الكيس كده، أنا متعودة كده، يعني أنا عندي في مصر برضه يعني باحب كيس تحت إيدي اللي هو وقتي كده، اللي هو خلاص بعد كده بارميه، يعني هو أنا مش معلقاه طول اليوم. هو أنا باحطه تحت إيدي أمّا أكون بانضف المطبخ، باشطّب المواعين، يبقى تحت إيديّا أحط فيه على طول، مش كل شوية أمّا عاوزة أشتري حاجة من طبق والّا من بتاع أروح أحط في أفتح الضرفة، لإن بافتح الضرفة وبعد كده أسحب الباسكت معمول له زي الجرار، وبعد كده أحط في الكيس وأقفل إيه ده الخنكة دي. أنا والله العظيم أنا أصلًا حاطة سلة الزبالة عندي في البيت جنب الفريزر، باقوم جراها جنبي وفاتحاها وارمي على طول، تشِك على طول وأنا باغسل مواعين. طبعًا كمية مواعين ما أقولكوش رهيبة، نقعد نغسل مواعين من هنا للسنة اللي بعد الجاية. الله صحيح يا ولاد، أنا سمعت إن دخول المدارس هيبقى في شهر 9، يعني شُفت حتى موقع منزّل كده والّا حاجة إن المدارس هتبقى في 9. فحاسة إن حسبتي كلها اتغيّرت 9 إزاي يا ولاد، طب أنا ألحق أعمل إيه والّا أسوّي إيه للعيال؟ وكمان بنتي مش عارفة تخش أولى السنة والّا مش هتخش، ولا أجيب لها حاجة والّا ما أجيبلهاش. فأنتِ لو كده لو عارفين معلومة عن الموضوع ده قولوا لي، هي فعلًا المدارس هتخش في 9 والّا في 10 زي ما هي؟ لأن أنتم عارفين كل سنة بيبقى إشاعات كتير، بس أنا حاسة إن الإشاعات دي بتنزل كل سنة، يعني كل سنة يقعدوا يقولوا لكم المدارس في 9 وبعد كده نلاقيها في 10، لا المدارس في 9 وبعد كده نلاقيها في 10. فأنتم قولوا لي المعلومة دي صح والّا غلط، علشان عايزة أجهّز شوية حاجات للولاد كده. والله أنا جيت أجيب من هنا أقلام وحاجات لقيتها غالية، يعني لقيت إن أنا أجيب من مصر أحسن وخلاص. يعني لقيت باكيتة الأقلام أغلى عن مصر مش عارفة إيه، وكده يعني الولاد ما بتحافظش. يعني أنا باجيب الدستة ما بتقعدش حاجة، بيقعدوا يسحبوا قلم في قلم، لأ ضاع، لأ كان في جيبي واتكسر، لأ اتطرش، لأ مش عارفة إيه. فالولاد عندي أصلًا يعني ما بيحافظوش على الحاجة، إن هو مثلًا تعطيهم قلم لمّا بيخلص ياخدوا غيره، لأ هو العلبة مش هتقعد حرفيًا يمكن شهر، شهر ونُص وهتلاقوها خلصت. فأمّا جيت أشتري بقى حاجة المدرسة والله أمّا لقيتها كده قُلت لأ أنا هاجيب من مصر وخلاص، ما دام كده هُم بيهلكوا الحاجة وما بتقعدش، يبقى نجيب من مصر، لإن الحاجة بتضيع. عيب ولادي إن هُم متاويل وبيضيّعوا الحاجة، يعني تلاقي المقلمة راحت باللي فيها، الألوان راحت باللي فيها، كده. حتى لينا وهي صغيرة
اول ما راحت الحضانه كانت محافظه قوي، وتحافظ على حاجتها، ولو حاجه ضاعت تقعد تعيط في الفصل وتقلب الدنيا وما تجيش الا لما تجيب حاجتها. بعد شويه خلاص بقت مهمله هي كمان. مش مهم يا ماما، مش مهم تعمل لي كده. ليه بقى؟ عشان هي كانت تيجي معيطه، يعني كانت تيجي معيطه وزعلانه، والالوان ضاعت يا ماما. يعني لو قلم حتى ضاع اقول لها خلاص يا نينا مش مشكله، ما تعيطيش خلاص. انا كنت اقول لها كده، فخلاص هي بعد شويه بقت هي خلاص يا ماما مش مشكله. بقت تقول زمان بقول انا حاسه ان انا اللي بوظت البيت. بقت هي تقول لي خلاص يا ماما مش مشكله، القلم ضاع مش مشكله خلاص خلاص. فاقول لها لا مش مشكله، ازاي حافظ على حاجتك. فانا حاسه ان انا عشان كنت راضيها مثلا ما تقعدش تعيط، لان كانت تعيط جامد على حاجه. كنت اقعد اقول لها مش مشكله خلاص عشان بس ما تعيطش وراضيها. فطلعت هي دلوقتي تقول لي مش مشكله. عايزه اقول لكم بقى ان عيب الخليط بتاع الدقيق والبروست ده ان هو بيلزق. يعني بيلزق في المواعين وبيلزق في المعالق وبيلزق في الحاجه، فبيبقى غسيله بعد كده صعب. بس الميه اصلا نازله من الحنفيه سخنه. واللي كان بيسالني، لا اغرب كومنت جاي، ام احمد انت عندك ميه سخنه في الحنفيه ولا زي مصر؟ انت في مصر ما بتشوفيش الميه السخنه. عايزه اقول لك والله احنا ما بنشوفش الا سخن. الميه نازله من الحنفيه ليل نهار سخنه. يعني ليلك زي نهارك بتنزل من الحنفيه سخنه. واصعب وقت بيبقى وقت الساعه 2 الظهر، ده اصعب وقت، اللي هو ما حدش يخش الحمام. ما تخشيش الحمام، انتي ما تخشيش الحمام. ليه؟ هتتلدوعي. ميه بتبقى نازله الوقت ده صعبه صعبه صعبه. طبعا نظفت المطبخ زي ما انتم شايفين كده، خليته زي الفل. شايفين كميه المواعين يا لهوي رهيبه، كميه مواعين والله العظيم رهيبه. طبعا كنست الارض بس ما مسحتش بصراحه لان كنت لسه ماسحه امبارح. فيا دوب كنستها كده. هناخد بقى ازازتين ميه، واخد تليفوناتي وحاجاتي ومحتاجاتي واطلع بقى، لان خلاص عايزه اقول لكم النهارده تعبت تعبت تعبت. طبعا انا كنست هنا حتى رافعه الطقاطيق والحاجه، كنسته بالمكنسه ومسحت التقاطيق الصغننه دي ولا مش عارفه اسمها ايه. واشوفكم في فيديو جديد، مع الف سلامه.